أول طائرة شحن خاصة لشركة فلاي دامس توصل أرض مطار دمشق الدولي نتيجة لجهود متضافرة من وزارة النقل والطيران المدني، شركة فلاي دامس بدعم من اتحاد المصدرين واتحاد فرق التجارة السورية وإدارة معرض دمشق الدولي لتكون هي الطيارة من خدمة التجار لتصدير البضائع السورية إلى كافة أنحاء العالم. جميع أنواع البضائع السورية ستعود للتصدير إلى خارج سوريا، ستعود تنطلق إلى جميع أنحاء العالم لنبرهن للجميع أن سوريا نبض الحياة وهو شعار معرض دمشق الدولي. بعد المعرض دائما لا هي طائرة الشحن طائرة دائمة ومستمرة، ولكن نحن كنا متحينين وصولها بمناسبة معرض دمشق الدولي. هي التعاون اللي صار بين اتحاد فرق التجارة واتحاد المصدرين مع شركة فلاي دامس جهد كان كثير كبير الحقيقة للحقق أول طائرة ضمن اسطول إن شاء الله اسطول كامل للشحن الجوي اللي نحن بنفتقد له كثير. هلا طائرة الشحن رح تحقق لنا سرعة تسليم خط بضائع بالمعرض. مع الجهد كان بين اتحاد فرق التجارة واتحاد المصدرين بمذكرة تفاهم مع فلاي دامس استخدموا الطيارة لصالح المصدرين، ونحن عم نقول اليوم صرنا جاهزين ان شاء الله لعقود المعرض وباسعار جيده مثل ما شفتي امبارح. حتى كمان الحكومه وجه الشحن المجاني بالنسبه لجوا برا بحرا. طبعا هي طائره هي اول شيء بتروح لكل الدول، يعني ما لها محصوره بدوله معينه، معها امكانيات تروح لاي دوله. حمولتها 20 طن، بتحمل طبعا كل الخضار والفواكه واللحوم اضافه للمواد الجافه اللي بنسميها نحن مثل وهذا اهم شيء بالنسبه لنا كمواد جافه هي بتتحمل اسعار الشحن. فاحنا بنقول جاهزين، وطبعا رح يكون في اكثر من طياره. هلا مبدئيا اول رحله حتكون يوم الثلاثاء ان شاء الله، ورح تكون هي جاهزه لتنفيذ عقود المعرض.